لو انت موظف او شغال في اي مكان يبقى لازم تعرف قانون العمل الجديد والاجازات اللي بيقدمها لك. شوف، قانون العمل نص على ان الاجازة السنوية للموظف تكون بعد 6 شهور من التعيين، وتكون مدتها 15 يوم، وبعد سنة خدمة 21 يوم، وبعد 10 سنين او عند سن 50 تاخد 30 يوم، وذوي الهمم ليهم 45 يوم، وكمان ممكن ترحل الاجازة لعامين فقط. أما بالنسبة للإجازة المرضية فبتتحسب لك لحد 12 شهر كل 3 سنين حسب التقرير الطبي، أول 3 شهور بأجر كامل، الست شهور اللي بعدها ب 85% من الأجر، والثلاث شهور الأخيرة 75%. أما إجازة الوضع بتكون 120 يوم مدفوعة الأجر، ممكن تاخدها 3 مرات خلال الخدمة. وكمان القانون بيحمي الموظفة من الفصل أثناء الإجازة وفترات الرضاعة نص ساعة مرتين يوميا لأول سنتين. أما إجازات الزواج أو الوفاة ضمن إجازات الظروف الخاصة ومدفوعة الأجر، وبتشمل الزواج والوفاة والامتحانات. باختصار، القانون الجديد اتعمل عشان يحميك ويخليك تاخد حقك بكل وضوح ومرونة، سواء كنت محتاج إجازة سنوية أو مرضية.